فريدة. مفيش إسعاف هتدخل هنا. خليكي معايا يا فريدة. مش هينفع. صدقني حاولت. أنا كنت فاكرة إن أنا بهرب. أتاريني خلقت لنفسي كابوسة أبشع من اللي أنا كنت عايشة ألف مرة. كل حاجة رتبت لها في الحارة دي وخانتني إلا أنت يا هادي. لأن عمري ما حبيت غيرك يا فريدة. ما كنتش أتمنى أبدا إن دي تبقى نهاية حكايتي. بس دي مش نهاية وحشة على فكرة. أنا عمري ما شفتك فارس الأحلام. بس كنت غلطانة هادي. ما كنتش شايفة